في حاجة كتير مننا بيهربوا منها وبيترعبوا لو عاشوها، بس هي في حقيقتها مش بشعة أوي كده، مش دايمًا تستاهل الهروب. الحاجة دي اسمها الوحدة. الوحدة مش دايمًا وحش، أيوه هي مش دايمًا علامة على فقد، ولا دايمًا هي دليل على العزلة. أوقات كتير الوحدة بتكون الهدية اللي الحياة بتقدمها لك علشان تراجع نفسك وتسمع اللي جواك وتبدأ تصاحب الكائن ده اللي عايش فيك وجواك من يوم ما اتولدت. عارف اللحظة اللي بتبقى الدنيا فيها هادية أوي، ما فيهاش صوت، ما فيش تليفون بيرن، ما فيش ناس حواليك، بس أنت جواك وفيك شايف وسامع الحد الساكت اللي جواك، سامع الصمت بتاعك بمنتهى الوضوح لأول مرة. الوحدة بقى مش سجن، هي مساحة فاضية فيها مراية وأنت واقف قدامها بتتأمل ملامحك من غير فلاتر. بتعرف أنت مين لما ما بيكونش حد حواليك ويقولك أنت المفروض تبقى مين. جرب تسأل نفسك كده النهاردة، إيه اللي ممكن أسمعه جوايا لو سكتت الدنيا شوية وهديت من حواليا. ولما الناس بتبعد أو لما اليوم يعدي من غير أي تواصل، اوعى إنك تحس إن ده نقص فيك ولا إن ده معناه إن لازم يكون فيك حاجة غلط. بص لها على إنها مساحة، مساحة إنك تنظف من جواك شوية زحمة، مساحة إنك تحب نفسك من غير ما حد يديك سبب، مساحة إنك تكتشف إنك مش محتاج حد يسمعك علشان تحس إن أنت موجود وليك قيمة. أنا مش هقولك ما تحبش وجود الناس أو إنك تبعدهم عنك، بالعكس، إحنا أصلا مخلوقين علشان نتواصل مع كل حد حوالينا، بس أنا بقولك ابني علاقة بينك وبين نفسك الأول قبل ما تبني علاقة مع أي حد حواليك. حب وجودك مع نفسك الأول قبل ما تحب وجودك وسط الناس. خلي وحدتك دايما صاحب مش وحش بتجري منه. اوعى انك تشوفها عدو لانها مجرد باب هيخليك تحس بقيمتك من غير ما تاخد قيمتك من اللي حواليك. باب تتعلم منه ازاي تعتمد على نفسك من غير ما تتكسر يعني وتتهد لو بقيت لوحدك. باب تفهم فيه ايه اللي بيريحك مش ايه اللي بيريح الناس اللي حواليك على حسابك. هي وقت ترمم فيه نفسك مش عقاب، خليها وقت حقيقي تكون فيه قريب من روحك وقادر تسمعها، مش مجرد لحظة انتظار مستني فيها اللي حواليك يبقوا جنبك. فلو صحيت بقى النهارده حاسس انك لوحدك، افتح شباكك وخد نفس وافتكر ان وحدتك النهارده اعظم فرصة علشان تصاحب فيها نفسك. وافتكر انك لما تحب نفسك وانتوا لوحدكم صدقني هتعرف تحب نفسك واللي حواليك وانت في وسط مليون حد، وهيبقى وجودك وسطهم اختيار قوي منك مش احتياج عن ضعف. وافتكر ان في كل الاحوال سواء لوحدك او سواء وسط الناس فانا بصبح عليك وبقول لك يا صباح الاستمورنينج القمر.